كيضرب عليك العتله في الفلاحه وانت شاده تيك توك. ها واش عندك الحق انت تهضري مع الرجال وانت متزوجه؟ ها ما فهمتش انا هذا الشيء ديالكم، ما فهمتش هاد الحريه المستقله المستفزه ديالكم. واش الراجل داير الدار ما دارها حتى كلا القطران، ما عمر جد باباه لبس قميجه كي الرجال، ونهار دار الدار بغيتي القانون حكا قال لي القانون نقلع له الدار. شكون انت؟ شكون انت باش غادي تجي تقلعي له رزقو وتعطيه لواحد اخر؟ علاش كيقتلوا؟ كيشدوا عليكم الفساد. واش انت مع راجل ومعمر لك عينك راجل اخر؟ ماشي حرام عليك؟ ماشي حشومه عليك؟ واش هاد الراجل ما عجبكش نقيه، ما كيعرفش يمشط مشطيلو، راك انت مرتو، انت المكب ديالو. واش ما كيهضرش معاك؟ ما تشديش مع راجلك العناد. الراجل كيكره المراه النكديه، المراه النقاره، المراه اللي محره المعيشه، كيقول يخ اللهم برا. يعني عرفي تستقلي براجلك، عرفي تهضري مع راجلك، عرفي تاخديه لجهتك، عرفي تعطيه الراحه. علاش الراجل كيتزوج؟ باش يهرب البيت الطاعه. ما الا على هذا الحساب اللهم زوفري، اي بات كل ليله في شكل بخير مع راساتو، مالو على هذا العذاب؟ هو هرب البيت الطاعه باش ما يمشيش للفساد، باش ما يمشيش يزني، باش ما يمشيش للفسق، باش ما يمشيش للفجور. ضيع عليك رزقو، كيقول هذه حلالي، وانت دايره بحال الدفه، دايره بحال الدفه. باباه ما يقدرش يهضر حق راني في اوروبا، ينعل جد اوروبا اللي ولات في يدكم، اللي تبهدلت. حنا دخلنا مغربيات وثبتنا الوجود كمغربيات، ودرنا العز لرجالتنا ودرنا العز لولادنا. نتمناو تكونوا بحالنا، نتمناو يا ربي. فراه عيب وعار، عيب وعار عليكم هذا الشيء. النص في المغربي انا مروكي ومروكي ومروكي ومروكي. فين غاديين؟ فين غاديين اودي؟ صيفطوا كاع ولادنا للحبس، حسبي الله ونعم الوكيل. مشيتوا نتوما للروضه، هما مشاو للحبس، الدراري داتهم الدوله. اش من الحياه هذه؟ وانتم كتشجعوا باقي شي زواج دابا؟ واش باقي شي زواج؟ واش باقي شي ثقه؟ الراجل مسكين ولا منوي غادي يخدم وكيقول ما نعرف المراه. واش انت داير لها الايفون 4 ولا 13 ولا ما نعرفش من قرينه كحله شاده العالم كامل نهار كامل. تبارك الله عليك يا اخي محمد، تبارك الله عليك يا احمد، اهلين اخي ابو عوف. واش هذا زواج؟ هذا المزوجه ما كتشدش تيك توك، ما كديرش كتكتب خاص للنساء. معذره، المتزوجه حرام تهضر مع الغير من غير زوجها. وسيروا فهموها كما بغيتوا تفهموها. واش هاد الشيء هذا؟ واش هاد المنكر؟ وخلي عاد صحابات التحدي وصحابات التعري وصحابات الشيعيين اللي مزوجين وصحابات الكارثه العظمى، صحابات الخاص وصحابات الواتساب، حديت ولا حرج. وحقا هاد الراجل، حنا مغاربه، حنا واكلين الثوم، واكلين راس الحانوت، واكلين الحلبه، الرجال ديالنا سبوعه ما كيرضاوش، ما كيرضاش. واش هو والد معاك جوج وليدات دخلتي له التناوي، ولا كيقول دوك البنات ما عندوش ديالو ولا ماشي ديالو؟ واش منين يجي واحد يضرب معاه، كان كيصلي حتى خرج بالحر يضرب جوج سربيسات، ويجي واحد يقول له مرتك راه كانت مع واحد العراقي شفناها البارح، والله لا هذيك السيده اللي كانت ودخلتوا التناوي في الرجال. ما بقاتش الثقه، ما كايناش la confiance، ما كاينش الثقه، ما كايناش القناعه. وليتو بغيتو الطوموبيل، بغيتو الدار بالريبه، اعلنتم حرب مع الله، درتو الديور بالريبه، زيرتوا الرجال، خرجتوهم على الطوع، ما بقاتش الخلصه قاداه. ما نعرف اش بغى يدير الراجل، واش يعطي الراس الهك ولا.